بزاف ديال الحوايج. يمكن كان عندي حفله مره واحد الفان اللي تنوجه ليه تحيه وكنقول ليه ميرسي بوكو دائما متابعني. كان عندي حفله وكان السيكوريتي يعني حدايا ومسكين من كثره الفرحه ومن كثره انه شافني لايف تجر فيا باغيني نتصور معاه باي طريقه يعني تجر فيا بواحد الطريقه يعني لو انت كنتي في بلاصتي غادي تفهميني. وعذرته رغم انه ضراتني يديا بزاف مي عذرته لانه اي شخص تيحبك وتيبغي يتابعك وهذا كان نقدر نفدي حياتي وكنقول ليه ميرسي بوكو على الحب ديالك وكاع لي فان ديالي كنقول لهم ميرسي بوكو على حبكم ليا دائما. تابعونا في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنساوش ديروا ابوني لاشين يوتيوب.